الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. نودي لصلاة الفجر من رحاب المسجد النبوي الشريف في المدينة المنورة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نعوذ بعزة الله وعظمته وبعزة الله وقدرته وبعزة الله وسلطانه من شر ما خلق. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم مأوى كل خائف. لا حول ولا قوة إلا بالله نقي بها أنفسنا وديننا وأهلينا ومالنا وجميع نعم الله علينا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ننجو بها من إبليس وخيله ورجله وأعوانه وجميع الإنس والجن. لا حول ولا